Agenda Santé. اهلا وسهلا بكم الناس الكل في Agenda Santé، وين نعطيكم اهم المواعيد الطبية والعلمية في تونس. نمشي بكم لشهر نوفمبر، تحديدا 11 و 12 نوفمبر 2022، وباش يكون ال septième congrès de la Société tunisienne de sexologie clinique. هذه من تنظيم la Société tunisienne de sexologie clinique، وين تدخلوا على ال page officielle فيسبوك تلقاو ال lien d'inscription، واكثر من هكا تلقاو l'adresse email وحتى ارقام الاتصال. ونعاود نذكركم انه اخر date للمشاركة باش يكون 30 سبتمبر 2022 فيما يخص septième congrès de la Société tunisienne de sexologie clinique بتاريخ 11 12 نوفمبر باحد النزل الخاصة بتونس العاصمه. كانت هذه Agenda Santé بالنسبة لليوم. Agenda Santé.